بدأ المشهد بصوت همهمة تصدر من طفلة صغيرة وهي تلعب وتلهو في الطريق خارج منزلها. إنها فترة اللعب المقدسة الخاصة بها، ولا يجرؤ أحد على حرمانها منها منذ ولادتها، منذ أتى السعد والحظ الحسن ووجد طريقه إليهم وهو ضيف طال انتظاره قبل ولادتها. كانت الأم تتابعها بنظرها من زجاج النافذة بحب شديد، والطفلة مستغرقة تماما باللعب. ولكن لم يدري الاثنان أن هناك عينا شيطانية ترمقها من بعيد، عين شيطان رجيم من الإنس، عينان مليئتان بالطمع والجشع الشديدين، وهما ينظران للطفلة بلهفة، وأخيرا عثر على مراده. كانت الأم مشغولة بإعداد الطعام عندما حانت منها التفاتة نحو طفلتها، ولكنها فوجئت بأنها اختفت من فناء المنزل بأكمله. ذهبت راكضة لتبحث عنها فلم تجدها، ولكنها وجدت خطا أحمر كقطرات الدم. تتبعته بقلق شديد وقد جزعت على ابنتها. أيعقل أن يكون هذا الخط الأحمر من دم ابنتها؟ أخذت تسير على مسار الخط حتى وجدت صندوقا انتهى عنده الخط، وبأيد مرتعشة اتجهت إلى الصندوق وفتحته، وهنا انطلقت منها صرخة رعب هائلة. فما الذي وجدته داخل الصندوق؟ وما مصير ابنتها المرعب؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا، شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أطماع البشر منذ بدء نسل آدم عليه السلام وحتى قيام الساعة لا نهاية لها، والبعض قد يفعل أي شيء لكي يرتقي بحياته قليلا. قد يخسر دينه ومستقبله، قد يشتري الدنيا بالآخرة والنار بالجنة، بل قد يشتري الشيطان بالإيمان وبروحه نفسها. وعلى مر العصور كان الإنسان يبحث عن المكسب السهل والسريع والثراء الفاحش، متخطيا في طريقه أي عقبات تطأ قدمه، أي اعتبارات مهما كانت وأيا كانت. المهم فقط هو أن يصل إلى هدفه. فقد لجأ الإنسان إلى السحر والشعوذة كثيرا طمعا منه في الوصول إلى مرادهم. والسحر درجات، والسحرة مقامات، وكنز الساحر والذي يسيل له لعاب الساحر أي ساحر كان وما زال هو الإنسان الزهري. فالإنسان الزهري هو شخص عادي، ولكن كل ما يميزه عن غيره هو دمه. فقد قيل بأنه يحمل دما خاصا للغاية، خليطا ما بين دماء الجن والإنس. فهو بحسب ما ذكر عنه طفل هجين بالتزاوج بين جني وإنسية أو العكس، ولكن حالة الجنية الأنثى نادرة إلى حد ما. والإنسان الزهري قد يكون مميزا بعلامة واحدة أو بعدة علامات، وكلما ازدادت تلك العلامات ازدادت قوته وارتفع مقامه بين الإنس والجن معا. فهو كنز رهيب لسحرة الإنس، وهبة فائقة لبني الجن ترفع مقامه بين قبيلته وعند سيده إبليس، بل تجعله يزداد قوة وعنفوانا بين عشيرته، وتجعله مهابا بينهم. له قدرة فائقة على استكشاف الكنوز في باطن الأرض، وخاصة الكنوز القديمة التي يحرسها الجن منذ القدم، بل يستطيع أيضا التغلب على الجن وهزيمتهم، لذلك يخشاه الجن تماما، وخاصة إذا كان الإنسان الزهري على درجة عالية من التدين وتقوى الله، فيصبح منيعا تماما لهجمات الجن. يبحث عنه السحرة والمشعوذون ليل نهار، بحثا حثيثا عن دمائه الخاصة للغاية، والتي تخضع أعتى رؤوس الجن وتجعلهم ينصاعون لأوامر الساحر الإنسي، ويرشده عن كنوز الأرض المخبأة مقابل أن يحصل الجن على دماء الإنسان الزهري. والإنسان الزهري يستطيع أن يقترب من الكنوز المرصودة من قبل الجن والمحمية منهم، بل واختراقهم وأخذ تلك الكنوز
دون أن ترتد عليه أي من أسحار سحرة الجن، ولا أن تؤذيه هجماتهم الشيطانية، ولا يتأثر حتى بمحاولاتهم اختراق جسده، فهو منيع تماما بالنسبة إليهم، لذلك هم يخشونه تماما. وهناك حالات اختطاف كثيرة عانى منها الأهالي التعساء ممن كان لهم أبناء زهريون، وللزهري علامات خاصة يعرفها الساحر جيدا، وبمجرد عثوره على طفل زهري فإنه يختطفه ثم يقدمه قربانا للجن الذين يسعدون تماما بتلك الصفقة الرهيبة، وبالمقابل يرشد الجن الساحر إلى الكنوز المخبأة في باطن الأرض، وبأن يأخذها دون أن يصيب الساحر أي مكروه. من أكثر المناطق التي كثرت بها حالات الاختطاف دولة المغرب، نظرا لكثرة السحرة بها ومراقبتهم المستمرة للأطفال، وبخاصة العلامات التي تدل على أنه زهري، وكلما ازدادت تلك العلامات ارتفع قدره وثمنه عند السحرة، ولكل مستوى مكافأته الخاصة من قبل الجن. فالإنسان الزهري قد يكون مميزا في يديه أو عينيه أو رأسه أو في عدة أماكن، والإنسان الزهري ليس طفلا فقط بل في أي سن، والإنسان الزهري ليس طفلا فقط بل في أي سن، ولكن السحرة والمردة من الجن يفضلونهم أطفالا لنقاء دمائهم ولسهولة اصطيادهم والسيطرة عليهم. ومن أشد مميزات عين الإنسان الزهري أنها تحوي طاقة عالية يطلبها الجن ويحصل عليها، بل قيل بأن الجن يسكن عين الإنسان الزهري حتى يحصل على كل طاقتها فيضعف بصرها أو يذهب تماما. وبالرغم من احتياج الجن لتلك الطاقة فإنه يهابها تماما، فقد تقتله إذا ما ظهر الجن أمام إنسان زهري ونظر إليه بعينيه. وعند اصطياد الساحر للإنسان الزهري فإنه يضحي به كقربان بالذبح وتصفية دمائه الخاصة جدا عن آخرها، والتي يحصل عليها الجن مع عينيه لمساعدته في أمور السحر الخاصة بالجن. فالسحرة ليسوا من الإنس فقط، بل هناك سحرة من الجن، وهم على قدر عال من القوة، وما يحصلون عليه من دماء الإنسان الزهري وأعضائه يساعدهم كثيرا في أعمال سحرهم. وقد ذكر الكثير من حالات الاختطاف للأطفال الزهريين في العديد من أنحاء العالم، وكان دائما ما يعثر على جثثهم مقطوعة الرأس منزوعة الأعضاء، وكان الرأس في جميع الحالات خاليا من الأعين، والتي تعد مطلبا مهما للغاية عند السحرة من الجن مع دماء الإنسان الزهري. والإنسان الزهري ليس شخصا مباركا أو من ذوي الكرامات والتي ذكر الدين عنهم الكثير، ولكنهم أشخاص عاديون، ولكن ذو صفات جسدية خاصة تجعلهم مميزين للغاية عند السحرة والجن. والإنسان الزهري لديه عدة علامات مميزة ويعرفها السحرة جيدا، منها كف يده اليمنى أو اليسرى أو كلتيهما معا يوجد فيها خط مستقيم ومتصل يقطعهما بشكل عرضي. في عينيه بريق خاص وكل من يراهما يلحظ ذلك. صفة النخلة الخاصة بالشعر، وهي باللهجة المغربية، بحيث تكون على شكل V من الأمام أي من منابت الشعر أول الجبهة فوق العينين، أو تكون له دائرتان للشعر أعلى الرأس. لون دمه فاتح عن اللون العادي المعروف. يكون مفلوق اللسان أي خط يقطع لسانه بشكل طولي. عيناه كأن بهما حولا خفيفا بحيث تكون العين اليمنى تميل قليلا إلى العين اليسرى. وقد قيل إنه جرت تسميته بالإنسان الزهري نسبة إلى كتاب زوهر الذي يعد من أهم كتب الإسرائيليات والتصوف اليهودية، الذي تناول فلسفة الكابالا، وهي من أخطر كتب السحر اليهودي. ويعرف كتاب زوهر بكتاب التنوير. وكتاب زوهر هو تعليق صوفي مكتوب بالأرامية على المعنى الباطني للعهد القديم، ويعود تاريخه الافتراضي إلى ما قبل الإسلام. ويدور جل كتاب زوهر حول تفاسير وشروح عن ماهية الإله وأسرار الصفات الإلهية، وتضمنت بعض تعليقاته معلومات عن الإنسان الزهري. وقد ذكر الكتاب أيضا مدى أهمية الزهريين عند بني الجن، وأن استمرار خدمات الجن للساحر مرهونة فقط بمخزون الساحر من الزهريين وأعضائهم، وخاصة العينين.
بل قال أيضا بأن منزلة الجن وترقيتهم المستمرة في قبيلتهم مرهونة بالزهريين. وأخيرا، إذا كنت أنت إنسانا زهريا أو عندك إحدى تلك العلامات أو كلها، فأنصح لك بشدة أن تكتم ذلك السر في قلبك بكل قوتك حتى لا تكون فريسة سهلة للسحرة الصيادين. لا تنسى، فقد حذرتك. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.